يعجبكم، كلش طيب. بهارات الدجاج، بهارات مشكل، بحط له فلفل اسود واضيف له قطرة عسل. هاي تقريبا قطرة عسل، دبس الرمان اضيف له شوية، بحط له بهارات نرويجية هم، بحط له رشة كمون. نفس الجدر اضيف الدجاج واحمسه، بس الدجاج كله احمس الطريقة، هالطريقة لازم كلها احمسه، احمسه واحضره كله وادخله الفرن. طماطم حطيت شرائح خفيفة ضفت عليه، ناطر الدجاج يحمس فيه، اقلبه، دبس الرمان، رشة عسل، فلفل، اضيف عليه شوية خردل، طماطم اضيف عليه، ملح ومي ليمون. الدجاج يحمس، اضيف فوقه شوية خدا خدا شوية معجون عسل، اخلي السمك تندمج وياها كلها، وخلطها على القيمة على الحشو العفو. اضيف الخلطة الصوص، هذا شكله يكون. راح ادخله الفرن على حرارة، غلفته في ورق التصدير، راح هذا شكله. الصلاة القلبية. الباقلة.